بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء لوتار تور، مرحبا بكم في درس جديد. وهذه المرة غادي نتناولوا أمر كتخص الجرافيزم. إذن نزولا عند رغبات وطلبات بعض الأصدقاء على صفحة فيسبوك، كيطلبوا مني باش غادي نوريهم الطريقة باش غادي يدرجوا آلة الوتر ديالهم انطلاقا من فوتوشوب. إذن أول حاجة اللي خصنا نعرفوها وهو أننا هنالك مقاييس ديال الوتر ديالنا اللي خصنا نتعرفوا عليها، وحنا اتفقنا بأن الديابازون ديال الوتر هو 64 تقريبا 64 سنتيمتر هو الستاندار دابا اللي كيتدار. وسولنا الصناع والمحترفين، اذا لقينا واحد المعدل ديال 64 سنتيمتر هو هي اللي كتكون في الديابازون. والديابازون كما شرحت لكم ذاك النهار هي المسافه اللي كتربط ما بين الكرسي والحزمه، ونصف الديابازون اي كيعطينا الاوكتاف. بما ان عندنا 64 سنتيمتر هنا 640 ملم، فالاوكتاف غادي تكون فيه 32 سنتيمتر اي 320 ملم. وسبق لي انني عطيتكم واحد الرابط نحو واحد التطبيق سميتو كالكولاتور دو فريت، وراه مازال الرابط متواجد على صفحتي على الفيسبوك lotartour.com. إذا هذا التطبيق كيمكن لكم بكل سهولة باش تجزئوا الأوكتاف ديالكم إلى الزند ديال الوتر ديالكم إلى تدريجات مضبوطة. إذا كما قلت لكم هنا، بما أن عندي في الديابازون 640 ملم أي 64 سنتيمتر، غادي نمشي نكتب هنا 640 ملم في الخانة ديال فeuillez entrer la longueur du diapason 640 ملم. إذن 640 ملم هي كتبتها، وغادي نقول ليه كالكولي. هذا البرنامج اوتوماتيكمون كيكالكولي ليا، هو معمول نورمالمون لا جيتار وكيعطينا 24 تجزئة، لان لي فريت ديال لا جيتار ستاندار كلاسيك كتكون عليها 24 فريت. حنا بغينا غير 12 بارك علينا، اذا كناخذ 12 لي فريت الاولين. اذا عندنا 640 ملم عطانا المسافه ما بين السيي الى فريت، اي ما بين الحزمه ولا فريت. اذا ما بين الحزمه ولا فريت الاولى 35 69 101 132 الى غير ذلك، او من الكرسي الى لا فريت، او ما بين لافريت ولافريت. حنا اللي كيهمنا وهو ما بين الحزمه والتدريجه الاولى والتدريجه الثانيه والتدريجه الثالثه والتدريجه الرابعه الى التدريجه رقم 12. اذا نرجعوا للفوتوشوب ديالنا، غادي نسدوا هذا سميتو غادي الوتر ديالنا، وغادي ناخذوا النوفو غادي ناخذوه بالمليمتر. النوفو فيشي إذن قلنا غادي ناخذو فيه 320، لأن الأوكتاف الديابازون ديالنا فيه 640. إذن غادي ناخذو الأوكتاف ديالنا فيه 320 ملم. غادي ناخذو في الارتفاع غادي ناخذو 6 سنتيمتر هي 60 ملم. وبما أننا غادي نطبعوا هذا الفيشي اللي غادي نحصلوا عليه من الفوتوشوب، غادي ناخذو 360 دي بي. إذن كنحصلوا على هذا الشكل هذا، وهذا الشكل دابا حنا مطالبين باش غادي نجزئوه الى 12 جزء، ولكن هذيك الاجزاء غير متساويه لانها متتاليه هندسيه. واللي غادي يساعدنا اللي بغى يلجا الاساتذه ديال الرياضيات، راه هنالك متتاليات هندسيه اللي غادي يعطيوكم الحساب وتفهموا علاش 35 علاش 69 علاش هذه المسافه ما بين لي فريت. اذا حنا عندنا دابا هذا البرنامج سهل علينا المأموريه، دخلنا 640 عطانا الابعاد اللي غادي نستعملوا بها. اذا البعد الاول لافريت الاول اي سيتوي 35 ملم من السي من لو سي سوبيريور. اذا غادي نرجع للفوتوشوب نعقل على 35.92 تقريبا. اذا غادي نخرج من لا ريغل دو غوش، نجبد واحد لو روبير نحطو في البدايه ديال صفر ملم. اذا نرجع للروبير ديال عندي 35.92. اذا غادي ندير الروبير الاول على 35، هانتوما كتشوفوا 35.6 هي هذيك. نرجع لافريت الثاني، عندي لافريت 2 في 69.82
ها هي. عندي لافريت الثالثه في 101.83. نرجع للفوتوشوب 101.83 ياك 101.83 سي تري بيان. غادي نجبد عاوتاني ان نوتر ابير 183 103. ها هي نتاكد 132 نرجع للفوتوشوب 132 مش 132 نزيد 121 لا استسمح عندنا 101 لافريت الاولى 35 69 101 الاخرى 132. نسينا وحده 101 هي الاولى. ها هي عاد 132 باش تسمح. اذا بلا ما نطول عليكم لان سبق ليا غادي نسد هذا الفيشي وغادي نفتحوا واحد الفيشي ديجا انا صوبته لكم سميتو الروبير. هنا ها هما انا ديجا درت هذا العمل ما فهمتوا الميكانيزم غادي نبلاصيو لي روبير. غادي نمشي لاباليت كالك غادي ناخذ كالك خاوي نوتر كالك فيد باش غادي نعمرو. غادي ناخذ لوتي ريكتونغل دو سيليكسيون. غادي نسيليكسيوني الريكتونغل الاول ها هو. غادي نبرك على شيفت باش ندير زائد الريكتونغل الثاني. نبقى نسيليكسيوني واحد ونخلي واحد. هذا نخلي هذا ونسيليكسيوني عاوتاني اللي جاي من بعد منه. ها هي غاديه انسي دو سويت حتى اذا غادي نسيليكسيوني 6 باش غادي نعمرهم بأون كولور ونخلي 6 نعمرهم بكولور مفتوحه. اذا ها 6 الاولين هاد 6 هادو اذا غادي نبدا نمشي لي كالك ديالي غادي نعمر نمشي نيونسي. غادي ناخذ انغري فونسي. ها هو ناخذ انغري ها هو عندي في لا باليت ديالي. وغادي ندير ايديسيون رومبلير افيك كولور دو بروميير بلان. ها هي ها هو عمر. غادي نمشي لي كالك ديالي غادي نسيليكسيوني لو فون نعمرو بأون كولور غري كلير. غادي ناخذ ان غري كلير. ها هو اللي بغى يعمر بكولور اخرى براسو صفر مثلا وكري ولا صفر وحمار ولا الالوان. هذا قضيه ديال الذوق نسبيه رومبلير افيك كولور دو بروميير بلون. دونك فوالا انا عندي عمرت باردون. نحيد لا سيليكسيون عاد نعمر ايديسيون رومبلير افيك كولور دو بروميير بلون. اوكي فوالا. دابا انا عندي دابا هاد لا كولور. اذا غادي نسجل دابا هاني حصلت على الفيشي ديالي. اذا ما بقى لي غير نسجلو او فورما جي بيك. غادي نمشي للفيشي اونجستري سو نسجلو في شي بلاصه في لو ديسك ديور ديالي فورما جي بيك ونعطيه لو نون اللي بغيت. نعطيه روبير زيند مثلا ولا نعطيه لي روبير ولا نعطيه فريت ولا وندير اونجستري فورما مزيانه 300 لان غادي نمشي نصيفطو عند مول الفوتوكوبي ولا نطبعو عندي في الدار في الامبريمونت. ولكن قبل ما تطبعوا حاولوا ما امكن باش ديروا فوق. هذا دابا فيه 32 سنتيمتر دونك خصك ديروا فوق A2. اذا غادي تمشي تاخذ فيشي نوفو وغادي تاخذ لي فورما انترناسيونال. غتاخذ A2 A3 تاخذ A3 فورما A3 باش يمكن تحطو هنا. ها هو A3 مزيان. غادي تمشي تاخذ تفتح لو فيشي ديالك وبرير. لا راه مفتوح عندنا كاع حنا علاش غادي نعاود نفتحوه. ها هو مفتوح. غادي نكوبييه كونترول A كونترول C نكوبييه وغادي نكوليه في A3 ديالي. ها هو جا مزيان جا كبير سميتو نبيفوطي باش يجي مع A3 هو هذاك. ها هو. اذا نقدر دابا نطبع منه واحد العدد ندوبليكي هاد ندوبليكي 4 كاع بارك عليا 4 ديال لي كوبي نستعمل وحده واخرى نعطيها للاصدقاء ديالي. اذا راه كاين واحد البابي ترونسبارون اوتوكولون
زوين دو تري بون كاليتي، كطبع عليه وتقطع هاد لي روبير ديالك وغادي تلصقهم مباشره على سميتو. راه ديجا انا درت لواحد الاله راه يا سلام. اذا والالوان بالنسبه للالوان راكم عارفين. واللي احتاج شي معلومات اضافيه يتصل بيا عبر الخاص ولا مباشره على لاباج لوتارتور فيسبوك، وانا نهار الاشاره. اخواني كنتمنى لكم نهار سعيد وعواش لكم بركه مسعوده، والى الملتقى باذن الله.